نقول صباح الخير ونطق الريوق، ولازم نرجع المكان اللي كنا قاعدين بيه نفس ما كان. وهذا صديقنا مشكور وما قصر، صدق كريم وبالكرم معروف. وهسه نكمل طريقنا للكاظمية ونفرش الرجل حتى تستعد، لانه احنا لحد ما نوصل الامام ما نصعد ابد. هسه نشرب عصير برتقال لانه بيه فيتامين سي. هنا وصلنا الزعفرانية، واول ما وصلت حتى السير وقف. هنا انا راح اكل قيمة وانتم راح تخلون لايك ومتابعة، ووراها نحلي حتى نستعيد نشاطنا ونكمل مشي. بس لحظة، لقينا لفات فلافل ما تتفوت، حارة وتترسها مقبلات، وشرط اول ما تاكلها توصل جسر الصرافية. نمشي عليه، واول ما عبرناه لقينا هذول الزوار اللي شايلين هاي الراية، ماجورين ان شاء الله. هنا شوفون الازدحام وحركة الزوار. وصلنا لهذا المكان اللي بيه الاشخاص والابطال اللي استشهدوا لاجل العراق، الله يرحمهم ان شاء الله. شوفوا حركة الزوار اللي طابين على الكاظمية. هنا الحمد لله وصلنا الامام من دون اي سيارة او كله مشي. نزور وندعي لكم ونطلع، لان كانت كلش ازدحام ومالك مجال توقف. نتعشى يم صديقنا حتى ما يزعل، وهسه نرجعكم من.